السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم حنعمل 4 أنواع بسكويت بفيديو واحد، والمشترك بيناتهم إنه كلياتهم بدهم بس 3 مكونات حتى ينعملوا. حنعمل ألذ وأسهل بسكويت زبدة فول سوداني أو بينات باتر كوكيز بس ب3 مكونات بطريقة كتير سهلة ومبسطة. اللي بيحبوا زبدة فول السوداني كتير حينبسطوا بهالوصفة. وهالوصفة كمان ب3 مكونات، وزيادة عن هيك إنها من دون بيض. حنعمل أطيب بسكويت زبدة الصغار والكبار بيحبوه. شكله كتير حلو بالتقديم، ريحته بتعبي البيت وبيدوب بالتم، طعمته كتير لذيذة. حنعمله بطريقة مختصرة من دون ما نمده بالشوبك ونتعذب. وتالت وصفة ل3 مكونات حنعمل بسكويت النوتيلا بطريقة كتير سهلة. اللي بيحبوا النوتيلا كمان كتير حينبسطوا بهالوصفة. طريقة بسيطة وسهلة بتعطينا شكل كتير حلو وطعم لذيذ. وآخر وصفة 3 مكونات هي كوكيز ل3 مكونات، وصفة كتير مختصرة لعمل الكوكيز. بتطلع معنا نتيجة كتير حلوة، حتتفاجئوا من المكونات إنها هيك كتير مختصرة. ما بدها لا طحين ولا سكر ولا بيض، بيطلع معنا كوكيز محمر من برا وعم يعلك من جوا. لبسكويت الفول السوداني منحط بيضة بحرارة الغرفة، منحركها شوي حتى تنخفق ويتسهل خلط المكونات معها. منضيف عليها كوب من السكر، بالإضافة لكوب من زبدة الفول السوداني. منلينها شوي على النار حتى ما تكون كتير جامدة إذا عندكن طقس بارد، حتى يسهل خلطة مع المكونات الباقية. شايفين كيف شوي صارت لينة عندي، يعني ما بتكون كتير جامدة بشكل كل شقفة لحالها. لينتها هيك ثواني على النار، ما تخلوها تدوب بالكامل، بس هيك حتى تلين بالخلط مع السكر والبيض. بدنا نخلطن منيح مع بعضن حتى يمتزجوا بشكل كامل. القوام هيك بيكون. بدنا هلأ نفوته على البراد حتى يجمد عنا شوي، منغطي عليها ومنفوتها تقريبا 30 دقيقة حتى يشتد على بعضه وترجع زبدة الفول السوداني تمسك. وهلأ بعد ما بردتها مسكت على بعض شوي وصارت سهلة إنها تتكور. نحن هيك بدنا إياها تكون، ما تتوقعوا إنها تكون كتير كتير متماسكة على بعضها. بدنا إياها بس هيك نقدر نمسكها ونعمل كرات فيها. حتحسوها أنا دغري عم تدوب بين إيديكن، وهيك إيديكن عم يصيروا شوي مزيتين، هيدا شي طبيعي. بنشتغل بسرعة هي والعجينة باردة، منكورها ومنحطها على صينية الفرن. إذا صينية الفرن اللي عم تستعملوها بتلزق حطوا عليها ورقة زبدة، وإذا ما كانت بتلزق فيكن تعملوا من دون ورقة زبدة. بالشوكة منعمل هيدا الشكل على كل قطعة، على أول جهة وعلى تاني جهة، بس ننتبه نحن وعم نشيلن تما ننزع الشكل. منخلص كل القطع منفوتن على فرن محمى درجة حرارة 180، النار من الأسفل بالرف الوسط لمدة 15 دقيقة. أغلب أنواع البسكويت أول ما نطلعهم من الفرن بدنا ننطر شوي عليهم، لأنه بيكونوا إسا ما مسك قوامهم على بعضهم، فبيصيروا بفرطوا بإيدينا إذا دغري شلناهم. بننطر شوي ومنشيلهم أول ما نحسهم إنهم دفيوا. شايفين كيف من ورا متحمرة ومن فوق اخدة لون ذهبي؟ كتير كتير ناجحين معنا وطعمهم عن جد رائع وريحتهم ما شاء الله كتير حلوة. ما تشدوا كتير عليهم بالفرن، مجرد ما يتحمروا من تحت وياخدوا لون خفيف من فوق شيلوهم من الفرن واتركوهم يبردوا وقدموهم، واستمتعوا بطعم كتير لذيذ. لبسكويت الزبدة بيلزملنا 3 كوب سكر بودرة منخول مع نصف كوب من الزبدة. الزبدة لازم تكون لينة وبحرارة الغرفة، ما لازم تكون جامدة. إذا حسيتوها جامدة وعندكن كتير برد لينوها شوية على النار من دون ما تدوب، بس حتى تقدر تنخلط بسهولة مع السكر. هلا بعد ما خفقتن سوا لمدة دقيقتين وحصلت على قوام كريمي، بضيف عليهم كوب من الطحين المنخول، بس منضيفه بالتدريج مش دفعة واحدة. منخلط شوي المكونات مع بعضها، منرجع منضيف باقي الكمية. أهم شي بهالوصفة الزبدة تكون لينة، إذا ما كانت لينة كتير حتتعذبوا إنهم ينخلطوا المكونات مع بعضن. في حال أنتو ما عندكن الخفاقة الكهربائية فيكن تعملوا هيدي الوصفة بالإيد كتير طبيعي. بتبلشوا أول شي بالويسك أو الخفاقة اليدوية مش الكهربائية، وبعدين بتعملوا بالسباتولا أو بأي ملاعقة بهيدا الشكل حتى تجمعوها كلياتها على بعضها. هلأ العجينة ما حتلاقوها كتير كتير ماسكة، منشيلها منحطها بورق النايلون ومنلفها على بعضها حتى تكون هيك مثل شكل الأسطوانة. وبدنا نفوتها على البراد لمدة ساعة كاملة، اضغطوا عليها منيح حتى ما يكون في أي فراغ من جوا.
هالخطوة ضرورية إن نلفها بشكل منيح، وكمان بس ترجعوا تحطوا ورق الألومنيوم عليها بتصيروا فيكن تتحكموا بشكل أكتر، بتصيروا بتضغطوها وبتخلوها تاخد شكل واضح أكتر. هلأ هيدي الطريقة اللي شايفينها هي طريقة مختصرة بتجنبنا إن نمد العجينة بشكل رقيق ونمدها ونتعذب فيها ونرجع نقطعها دوائر. هالطريقة دغري منبردها للعجينة ساعة مثل ما قلنا. هلأ بعد التبريد منشيلها بتلاقوها كلها جمدت على بعضها، ما بيكون علينا إلا بالسكينة نقطعها بهيدا الشكل. شايفين طريقة سهلة كتير بتجنبكن تمدوا بالشوبك وبتجنبكن تاخدوا رق متساوي بين القطعة والتانية. هون انتو بتعملوا رق القطع اللي انتو بدكن اياه، كتير سهلة وكتير بسيطة. حاولوا القطع تكون بهيدي السماكة، مش كتير أرق، لأنه إذا رقيقة كتير بتصير مقرمشة زيادة عن اللزوم بالفرن، ما بتحسوا أخدت هالقوام البسكويت اللي بدنا إياه. على الوجه حزين بالفيرميسال، بهيدي المرحلة بتحطوا أي شي بدكن تحطوه حتى يلزق أو ياخد شكل عليهم. حطيت هيك شوية فيرميسال ووزعته بإيدي، فيكن تحطوا أي شي، فيكن تتركوه سادة من دون أي فيرميسال على الوجه. على الفرن درجة حرارة 180، نار من الأسفل، رف الوسط لمدة 10 دقايق حتى ياخدوا تحميرة خفيفة من تحت، يعني خلص صاروا تمام. منطلعهم نتركن حتى يبردوا شوي. هالنوع من البسكويت الصغار والكبار بيحبوه لأنه عن جد كتير مميز بالطعم، طعمه هيك خفيف ولذيذ وبيدوب بالتم. عن جد هيدي الوصفة بس بدكن تحضروها حتحسوا انه ما بدها اي وقت بالتحضير، بس هيك عليكم تخلطوا هالثلاث مكونات مع بعضها وتنطروا عليها شوي بالبراد حتى تعملوا الرول وتقطعوا، بتحصلوا على هالقوام الحلو على هالطعم الطيب. لبسكويت نوتيلا بيلزم لنا بيضة بحرارة الغرفة، بنخفقها شوي حتى نسهل خلط المكونات عليها. بدنا نضيف عليها نصف كوب من النوتيلا أو أي شوكولا قابلة للدهن، منلينها شوي على النار حتى تنخلط بسهولة مع البيض. نخلط البيض والنوتيلا مع بعضهم، ما في داعي نشد كتير، يعني بس بدنا اياهم هيك شوي يمتزجوا مع بعض. وبعدين بدنا نضيف الطحين، بيلزملنا كوب من الطحين المنخول، منضيفه فوق النوتيلا والبيض وبدنا نخلطهم مع بعضهم حتى تشكل عنا عجينة. أول شي حيبين عليكم إنه العجينة إسا منا كتير متماسكة، بس خلوكن شوي هيك عم تجمعوها على بعضها. أول ما تلاقونكن عم تمسكوها بإيديكن تحسوها إنها ما كتير عم تلتصق، يعني خلص صارت بالقوام المطلوب. بدنا نفوتها على البراد تقريبا 30 دقيقة بس حتى تشد على بعضها، ممكن وقت أقل إذا الطقس بارد عندكم. بدنا إياها بس إنه نقدر نشيلها ونمسكها بين إيدينا من دون ما تلزق وتعذبنا. منعملها كورات بهيدا الشكل ومنحطها على صينية الفرن يلي حاطة عليها ورقة زبدة. بأي أداة عنا بالبيت فينا بقفل ملعقة الخشب حتى نعمل هيك فتحة بالنص، وبعدين منركزها بإصبعنا حتى تكون متساوية بالأطراف. منكمل على كل القطع بنفس الشكل، وضروري بعد ما نعمل بالملعقة الخشبية نكمل بإصبعنا شوي حتى نقدر نوسع الفتحة أكتر، لأنه حتى مع هالتوسيع شوي بتحسوها أنها بتسكر على بعضها بالفرن، فنحن منحاول قد ما فينا حتى تطلع القطع منيحة. وهلأ على الفرن درجة حرارة 180، رف الوسط، نار من الأسفل، مدة 10 دقايق. ما تشدوا كتير عليهم حتى ما يطلعوا ناشفين. وهلأ بعد ما طلعوا من الفرن نتركهم شوي حتى يبردوا. طبيعي تحسوا انه ما كتير اخدت الفتحة لتحت، بالعكس نحن ما بدنا اياها تكون كتير خافسة وما يكون في قوام للبسكويت، بكفي يكون عنا محل حتى نحط فيه النوتيلا. دوبت نوتيلا وحطيتها بكيس حتى نزين فيه من فوق قطع البسكويت، ومنحط نوتيلا بهيدا الشكل وهي بترجع بتشد لحالها. حطيت قطعة من دون أي تزيين حتى ورجيكم كيف من جواتها، شايفين كيف من جوا مثل أي بسكويت عادي، وبس بثلاث مكونات عملناه وهيك بطريقة كتير سهلة. آخر نوع حنعمله هو الكوكيز. حنعمل كوكيز بثلاث مكونات، استخدمت 15 قطعة من الدايجستيف طلع وزنهم 230 جرام. نطحنهم بشكل ناعم كتير، وبدنا نضيف عليهم تلتين كوب حليب مكثف محلى، يعني 2 على 3 من الكوب. وأكيد إذا احتجتوا شوي أكتر فيكن انتو تضيفوا على النظر وحتى تحسوا انه وصلنا للقوام المطلوب.
بدنا نمسكها بإيدينا ونجمعها على بعضها، يعني ما فينا بس نعتمد على الملعقة، لأنه بالإيدين بنقدر نجمعها بقوة أكتر ونحصل على عجينة متماسكة. منضيف بالتدريج الحليب المكثف المحلى حتى نحصل على قوام نحس فيه إنه العجينة عم تكمش على بعضها وإنه قادرين نشكلها بسهولة. هيدا القوام اللي بدنا إياه، بدنا تشكيل بسهولة، فأنتوا بتضيفوا الحليب المكثف حتى لو احتجتوا شوي أكتر من الكمية اللي قلتها، بس أهم شي على النظر. هلا آخر شي حنضيف 3/4 كوب من حبيبات الشوكولا، بس ما حضيفه كله هون، منضيف هون جزء كبير منه ومنترك شوي حتى نحطن على وجه الكوكيز بعدين. منحاول نخلطهم مع بعضهم ومنبلش هلأ نشيل بإيدينا القطع ونشكلها كوكيز. مسحت إيدي بالزيت، ضروري مسح الزيت على الإيدين بهيدي الوصفة لأنها شوي بتلتصق إذا ما مسحنا إيدينا. منشيل قطع متساوية بهيدا الشكل، بنضغط عليها شوي، منكورها، وبعد التكوير بنضغط عليها حتى تاخد شكل الكوكيز. منحطها على صينية الفرن يلي حطيت عليها ورقة زبدة، وبعد ما نحطهم كلهم جنب بعضهم كرمال نعطيهم شكل الكوكيز أكتر منحط على الوجه حبيبات الشوكولا أو التشوكلت شيبس. وهلأ على الفرن درجة حرارة 180، رف الوسط، النار من الأسفل، لمدة 10 دقايق حتى 15 دقيقة، بس تنلاقيهم تحمروا من تحت وأخدوا لون ذهبي، يعني صار الوقت تمام. هالوصفة ما في داعي نضوي النار من فوق عليها، هي بتاخد اللون الكامل لحالها وبتاخد القوام المطلوب. أول ما نطلعها من الفرن ما دغري منشيلها، منتركها شوي حتى يكمشوا عبعضن. وهلأ أول ما كمشوا بعدن شوي دافيين، فتحت وحدة قدامكن حتى تشوفوها، كتير كتير ناجحة عن جد. هاي الوصفة جدا مميزة، بس هيك ب3 مكونات ومن دون اشيا معقدة وصعبة بتاخدوا أطيب كوكيز عم يعلك من جوا عن جد مثل الكوكيز اللي نحنا منحبها. وهيك بنكون خلصنا فيديو وصفات البسكويت يلي ب3 مكونات. إن شاء الله يكون عجبكن، قولوا لي شو أكتر نوع حبيتوا بالتعليقات. صحتين وهنا.